الحب والخوف. الحب هو اللي احنا نازلين بيه من عند ربنا، هذا الخالق العظيم اللي ادانا نفحة من الروح او نفخ فينا فبقت الروح دبت فينا من حبه لينا. الحب ده بيديهولنا في الشمس، بيديهولنا في المية، بيديهولنا في الاكسجين، بيديهولنا في الشجر اللي كل حاجة بتسبح وكل حاجة بتعمل النظام اللي هو حطه علشان يتعمل ويمشي كل حاجة زي ما هي متوضبة في القانون الإلهي. الخوف برضو نعمة من نعم ربنا علينا، لأنه الخوف هو ربنا مديهولنا علشان خاطر نحافظ على بقائنا، نخاف من الموت، نخاف من الشر، نخاف من الحاجات اللي ممكن تضرنا وفي الآخر مش هتخلينا نبقى على قيد الحياة، النعمة اللي ادهلنا ربنا. المهم جدا ان احنا نبقى فاهمين احنا بنعمل الحاجات اللي احنا بنعملها علشان خايفين ولا عشان بنحب الحاجات. يعني ايه؟ يعني انا ممكن اكون بعمل نفس الشيء في شغلي مثلا بس عشان خايف لحسن مديري يزعل او يزعق او ياخد او مثلا يديني خصم او المرتب بتاعي يتخصم او ان انا افقد وظيفتي. فممكن اكون بقوم الصبح من النوم انزل اروح شغلي علشان انا خايف على وظيفتي. ممكن كمان ان انا اكون بنزل الصبح من النوم رايح وظيفتي عشان انا حابب الوظيفة اللي انا بعملها، انا حابب ان انا اخدم الناس، انا حابب العمل اللي بعمله ومقتنع وحابب هو ازاي مفيد للناس وللمجتمع وللخلق. عندنا اختيارين دايما، يا ريت دايما ننقي ان احنا نبقى عاوزين نعمل الحاجة علشان بنحبها، علشان عاوزين نعملها، مش بنعملها عشان احنا خايفين من حاجة مش عايزينها. قوة الدفع في الحب مختلفة تماما عن قوة الدفع في الخوف. قوة الدفع في الخوف هي اساسا فيها استنزاف للطاقات بتاعتك، لان الخوف طاقة رهيبة وطاقة سلبية بتشيل من كل الريسورسز بتاعتنا او من الطاقات اللي ممكن تكون عندنا، بتحد منها جدا لان احنا خايفين. وكنت شرحت في فيديو قبل كده انه بيبقى جسمنا مليان كورتيزول او في كورتيزول الهرمون بتاع التوتر، لان انا متوتر بعمل الحاجة لان انا خايف من حاجة تانية. طاقة الحب العناية الإلهية كلها بتدعمها. ربنا بقانونه وناموسه العظيم بالسيمفونية اللي بيعزفها على وجه الأرض دي كلها من الشجر والحيوانات والشمس والمية والمطر والريح وكل شيء، حتى الشجر بنظامه الغذائي اللي بياخد ثاني أكسيد الكربون ويدينا الأكسجين بنظام الفوتوسينثيسيس. كل الحاجات دي منظومة إلهية معمولة عشان حب العطاء، عشان هو بيحبنا فعاوز يدينا. لما احنا كمان تبقى نيتنا وتبقى الطاقة اللي احنا بنعمل منها اي حاجة عاوزين نعملها جاية من طاقة الحب، العناية الإلهية بتدعمنا. عندنا خيارين كل يوم واحنا بنصحى الصبح، يا اما نحط رجلنا بره السرير عشان حابين شغلنا اللي احنا عاوزين نروح نعمله، او عشان خايفين ان احنا نفقد شغلنا. تعالوا نفكر علشان نعيش.